الليل الأسود راح بعد الحرب الأهلية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. عتم الليل الأسود راح بعد الحرب الأهلية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. نور الصباح المعروف بأول فصل وآخر فصل، نور من الجنة مقطوف، بينه وبينه همزة وصل، وبينه وبينه همزة وصل، وبينه وبينه همزة وصل. وكيف بدي أوقف مكتوف واسمي دموري من الأصل، في صمود ولاد الشوف وفي نخوة جنوبية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. نور الصباح المعروف بأول فصل وآخر فصل، نور من الجنة مقطوف، بينه وبينه همزة وصل، وبينه وبينه همزة وصل، وبينه وبينه همزة وصل. وكيف بدي أوقف مكتوف ودمي داموري من الأصل، فيي صمود ولاد الشوف وفيي نخوة جنوبية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. بصوت الحرية المسموع جينا الحفلة نحييها. يا عيني. بصوت الحرية المسموع جينا الحفلة نحييها، باسم الجوقة والمجموع سنين الحرب منطويها، سنين الحرب منطويها، سنين الحرب منطويها. وجبنا من محبتنا شموع بليل الهادي نضويها، إن شاء الله تضل بكل ربوع جنوب بلادي مضوية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. وشعت أعمال الصباح من أنوار الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. كلفتك تحمل يا طير حبي ولهفة أشواقي. حلو. أوصوا بجنوب تجد السير وتشفي الجرح بأعماقي، وتشفي الجرح بأعماقي، وتشفي الجرح بأعماقي. جنوبي مرجع أهل الخير أو مرجع للشعب الراقي، أو ما بتحلال العيش غير بهالجن الربانية. شعت أنوار الصباح أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. يا جنوب الصد الطغيان، يا مقبرة المجتاحين. حلو. صمودك من صخر الصوان، الصخر القاسي الما بيلين، الصخر القاسي الما بيلين، الصخر القاسي الما بيلين. يا جنوب لصد الطغيان، يا مقبرة المجتاحين. صمودك من صخر الصوان، الصخر القاسي الما بيلين، الصخر القاسي. سألت الصامت بالميدان بيتك وين وأهلك مين؟ قال لي من جنوبي لبنان وحد البيت حسينية. جنوب. بلادي رجال قلال، فيها نخوة بتكفيها والدم بينزل شلال. لما النخوة تناديها ولما النخوة تناديها ولما النخوة تناديها، وعنا بيارق ما بتنطال بيعتز جنوبي فيها، وأبطال تخرج أبطال من المدرسة المهنية. الصباح من أنوار الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال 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 الجمعية. يا فايز من حدي زيح ولا تجرب تقعد حدي، عندك نبع الشعر شحيح وغيماتك ما بتندي، وغيماتك ما بتندي، وغيماتك ما بتندي. بصوتك حدي مهما تصيح بتنبح بأول ردي، بدك شي جمعة تصليح بالأوتار الصوتية. يا فايز من حدي زيح ولا تجرب تقعد حدي، عندك نبع الشعر شحيح وغيماتك ما بتندي، بصوتك حدي مهما تصيح بتنبح بأول ردي، بدك شي جمعة تصليح بالأوتار الصوتية. وشعت أعمال الصباح من أنوار الجمعية، شعري بدر بليلة قدر ولياليك مضويها، وأشعارك عجز بلا صدر العدمي خلقاني فيها، العدمي خلقاني فيها. أو مهما صوتك يهدر هدر نغمة صوتك بخفيها، لما بيخفق قلبي بصدر الأنغام الروحانية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أعمال الصباح من أنوار الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. أنغامك بدها إسعاف وفارض عن نغم صيامك، وحتى تكمل بالأوصاف بدها تكمل أيامك، بدها تكمل أيامك، بدها تكمل أيامك. والصوت المثل النفناف ما تعرف ع أنغامك، اللي بيسمع صوتك بيخاف تصيبه السكتة القلبية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. الشاعر بالكلمة بينقاس، لا بصوته ولا بأنغامه. طيب. هو ما بيوصل لقلوب الناس إلا بشعره إلهامه، إلا بشعره إلهامه، إلا بشعره إلهامه. أو مهما صوتك دق جراس النغم ولو فك صيامه، بيخرس قدام الإحساس وعمق القيمة الفكرية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، كلماتي در وياقوت ورقة ودقة بتسلب سلب. بعمل محبس للبرغوت والنملة بحلبها حل. كلماتي درة ويدر وياقوت ورقة ودقة بتسلب سلب. فصل بدلي للبرغوت والنملي بحلبها حل. ومن هجماتي شي مسبوط مثل المات وبسكتة قلب، بيهاجم أسعد بيموت بداء السكتة الشعرية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. يا أسعد لا تسيء الظن وتفرض عنا من جميلك. الله. للبرغوت لضعفك حن ولمن المغطس بيشيلك. ولمن المغطس بيشيلك. إن كانوا شعرك سلوى ومن قلب الفن مقابيلك، لما بيسكت قلب الفن بتخلص كل الخبرية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. بعرف قلبك يا زغلول اللي نوح بحنيته حس. الله. قلب الفستق بالمعمول وقلب اللوز وقلب الخس وقلب اللوز وقلب الخس وقلب اللوز وقلب الخس. شو ما بدك احكي وقول وغني، شو ما بتأمر، بس سمعني الشعر المصقول واسكب فن بديني. يسعد على المستشفى فوت ودينيك افحصهن بكير. طيب. إن كانك مش سامع نسكت، الوقت اللي عندي غالي كتير، الوقت اللي عندي غالي كتير، الوقت اللي عندي غالي كتير. عندي من الأشعار بيوت الأطرش يسمعها بيصير، يسمع من هون البيروت الأنغام الموسيقية. الصباح من أعمال الجمعية، الصباح من أعمال الجمعية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. من أعمال الجمعية. اسمح لي يا أسعد مجبور على المنبر فسر حلمي. فسر. اسمح لي يا أسعد مجبور على المنبر فسر حلمي. حلمي احتل المعمور بجيش التفكير السلمي. بجيش التفكير السلمي، بجيش التفكير السلمي. وما بيلزمني كبر سطور تقرا حروف الكلمة، بيعرف زغلول الدامور بقرا حروف الممحية. عيدها عيدها. اسمح لي يا أسعد مجبور على المنبر فسر حلمي. حلمي احتل المعمور بجيش التفكير السلمي، وما بيلزمني كبر سطور تقرا حروف الكلمة، بيعرف زغلول التامور بقرا حروف الممحية. شعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. الكلمة الممحية بتهون عالفهمان قرايتها. طيب. وانت بتقرا الكلمة بدون ما تعرف شو قيمتها. الناس بتعرفني مجنون الكلمة ونغمة رنتها، وبحب الشخص اللي بيكون بيفهم بالنظرة علي. بفهم بالنظرة وبرضيك بالكلمة ومعانيها، والكلمة المعناها سميك بلفظها وما بكفيها، وبلفظها وما بكفيها. ترضي الكل تطليعة شاعر حساس. الله. وانت بتحكي وما بتكل وبتزعج دينين الناس، وبتزعج دينين الناس، وبتزعج دينين الناس. قالوا الناس بخفة ظل غني وحدك يا ابو الياس، وخلي عبد النور يفل وياخد منا الخرجية. أوشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. أنوار الصباح من أعمال الجمعية. يا أسعد. نعم. شعر الشفاف بالمنطق بيغطي علي. حلو. أو كل ما بلبل صوتي زاف بتشوف الجنة حواليك، وبتشوف الجنة حواليك، وبتشوف الجنة حواليك. غراتك بالشعر خفاف وخوفك عم ياكل عيني. حلو. لكن نحنا ما منخاف من الغارات الوهمية. وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية، وشعت أنوار الصباح من أعمال الجمعية. يا فايز. نعم. شعرك مدهون بطير مزيف مش دايق. غراطي بدك حصون وانت مأكد مش خايف. وانت مأكد مش خايف، وانت مأكد مش خايف. يا فايز شعرك مدهون بطير مزيف مش زايف، غراطي بتهد حصونه وانت مأكد مش خايف. وانت مأكد مش خايف، وانت مأكد مش خايف. بيخاف العقل وموزون وقت جنون الأزايف، ومين اللي بيخوف مجنون جاي من العصفورية. مجنون وعقل المنصان مع جبران بيتماشى، أو قدامي بحرب الأوزان مثل الوهم بتتلاشى، أو مثل الوهم بتتلاشى، أو مثل الوهم بتتلاشى. من العصفورية هربان وجاي يا أسعد باشا. حلو. دخل اسمندر لبنان من الطغم العثماني. أسعد باشا شيخ شيوخ الأوالي وعفقرك حن. جابك على القصر من الكوخ تفرق قهوة وتطحن بن تفرق. أسعد باشا شيخ شيوخ الأوالي وعفقرك حن. يا عيش. جابك على القصر من الكوخ تفرق قهوة وتطحن بن. ويا سربوخ لست شموخ عقرمية باشا الفن، هي أول مرة السربوخ بينكر فضل القرمية. بعيد الردي حتى يلوخ السامع يلي منها، السامع يلي إلها حن. هيدي ردي عصر مخوخ فيها سلوى وفيها من. من؟ أسعد باشا شيخ شيوخ الأوالي وعفقرك حن، جابك على القصر من الكوخ تفرق قهوة وتطحن بن. ويا سربوخ لزت شموخ عقرمية باشا الفن، هي أول مرة السربوخ بينكر فضل القرمية.